قلنا عمو، شحال تشد لك شهريه؟ ما بين واحد célibataire يقول لك une semaine تحكم لي، mais انا marié، deux enfants، تحكم لي 10 ايام. هذا ما كان، وربي معايا. قول لي يا خو، شحال تشد لك الشهريه؟ يا خو، تامن لا ما تامنش، حق ربي غير تشد لنا واحد 3 jours ولا 4 jours، الباقي كاع navigage، شهرية مربيه كاع خو. قول لي شحال تشد لك الشهرية يا؟ يا خو تامن، انا شغل قبل ما تجيني شهرية نكون خلاص، شغل ديون منا، تسلف منا، les acomptes منا، السلام عليكم، صافي باقي نهار يومين، السلام عليكم، تراح يا. قول لي خو، شحال تشد لك الشهريه؟ الشهرية يا خو سمانة capable 10 ايام، ايه تصرف يا خو. شحال تشد لك الشهريه؟ والله يا خويا غير ça dépend، مع المواسم، مع رمضان، مع العيد الكبير، مع المرض تجيك في وسط الشهر، ça dépend.